مروان بك، بتمنى تخبرني بأي جديدة بتعلق بالوصية. أكيد علي خانم، أنا رح شوف جهاد شوي. مروان بيك بده السيارة خالدة جاهزة وصارت على الباب. بشوفك مروان بيك. شكرا لك. يلا بشوفك. أكيد بشوفك. تفضل. أنت شو رح تعمل؟ بالأول رح أمره على الأوتيل، ومن هنيك رح أمره على المستشفى. لازم شوف شو الوضع. أنتي؟ عندي شغلة. وهي اجا اليوم كمان. إذا بتحبي بوصلك. لا، فيك تفهميني شو قصتك مع هالرجال بقى؟ واضح إنك خايفة. يا بنت، لا تكوني خايفة، يحكي كل شيء قلتي له إياه قدام الكل. لا، هو غليظ وتقيل دم. شوفي عم يرفس. اي والله عم يرفس. حسيت فيه اخي، حسيت. يا روحي، شو هاد؟ جهاد، جهاد اركضي، ديري بالك. لك ما بدي عبدي، ما بدي، ما بدي عبدي، ما بدي خوفها. لك قلعيها، خليها تمشي من هون. جهاد روح يا عمري، ما بدي اشوفها ابدا، ما عاد بدي اشوفها. عبدي عبدي، ما عاد بدي اهايبه. عبدي عيبو اختي، قلعيها، ما عاد بدي اشوفها. عيبو اختي. جهاد جهاد، شوفي جيت لأحكي معك. مين عصبك؟ مين ما بدك تشوف؟ تروح هديك. ما بدي حدا ما بحب بابا يجي يشوفني. اختك ما بتحب ابوك جهاد، لهيك عصبت منها. انا كمان رح اعصب منك. اختك هو بروح، خلوها تروح، ما بدي اشوف وجهها. جوري هو، ما بدي اشوفها. جوري بالبيت، ما بدي حدا ما بيحبها. جهاد اسمعني، انت امبارحه ما قلت هيك واليوم تغير كلامك. انت متضايق من اختك لانه هي ما عادت طلعت على غرفتك، صح جهاد؟ ما بدي اشوف وجهها جوري. انا بعرف من شو مزعوج، لأنها لما بتحكي معك ما بترفع راسها وبتطلع بوشك، وبدك ياها تروح لأنها بالبيت وما عم تقدر تشوفها. حتى إذا راحت إجباري رح ترجع تجي. لعبتك مالها حلوة. أنا وأنت بعمرنا ما لعبنا سوا. هلأ حبيت تلعب معي؟ لك أنا كنت حابة أرجع أعيش هون، وخصوصي بعد ما نسيت اللي عملته. أنا ما بصدق، مستحيل إنك تنسى، ما فيك تنسى، وأنا ما بنسى. ما سامحتني وأنا كمان ما سامحتك. كنت طفلة صغيرة طفلة مو أكتر. طفلة بريئة ما بتعرف من الدنيا شي. دايما كنت ظالم وحقود، وهلأ بدك ياني انسى كل اللي عملته؟ انت عم تحاول تعاقبني، بدك تحبسني بقصرك؟ تمام، ماشي، أنا رح نفذ العقاب.